عليكم متتبعاتي الاوفياء، السلام عليكم بنات. مرحبا بكم في فيديو خاص مع شمس حمود. مرحبا بكم في ديزارتيكل جداد. اليوم ان شاء الله خصصت لكم هذه الحلقه لي بغاسلي من نوع الاكس بي، شي حاجه طوندونس ديال الوقت، شي حاجه اوريجينال زوينه بزاف، ثمن جد مناسب كيف ما العاده، ثمن في متناول الجميع. الوغ غادي نوريكم اول موديلات، بقاو معايا حتى في الفيديو. قبل ما ننسى، الناس اللي اول مره كتشوفني لاول مره كتابع القناه ديالي، فما تنساوش تكليكيو على لو بوطون صابوني اللي كيخرج عندكم في تحت لا فيديو، راه اون روج مكتوبه فيه صابوني. كليكيو عليه وبركوا على الجرس اللي حداه باش ديما توصلوا بالجديد ديالنا، ديما تكونوا من الناس الاوائل اللي كيشوفوا لي بروموسيون ديالنا. الوغ غادي نوريكم ان شاء الله هاد لو طابلو معايا كما كتشوفوا، فيه مجموعه ديال الموديلات من نوع الاكس بي، دي بغاسلي اللي هما من البلاكيور من نوع الممتاز. من طبيعه الحال غادي نوريكم موديل كيف ما تعودنا، باش تقدروا تاخذوا لي كابتور ديكرون ديالكم. في اي وحده عجبها شي موديل تاخذ الكابتور ديكرون وتصيفطوا لي عبر الواتساب. النيميرو التليفون ديالي راه غادي يتافيش عندكم في اسفل الفيديو. دونك هذا الموديل الاولاني تقريبا شكل بلدي، منبت هنايا رشمه 3 دي فيه الحجرات مع هاد الجناب. من طبيعه الحال كيتحل وكيتسد بسهوله، ولكن واخا ما تخافوش منه يطيح لانه قابط مزيان. هنايا الطبعه ديال لا مارك نوع اكس بي، كذلك مع لا طاي ديال البغاسلي. باغ اكزومبل هذا طاي 60، فهكا تيجي في اللبسه ديالو. هو هذا الثمن ديالو 100 درهم. ندوزو الموديل اخر باش ما ناخذش من وقتكم بزاف. دونك عندنا هذا الموديل هذا كيف ما كتشوفوا جاي منبت بالحجرات، من هنايا حجرات وحده مصطفى مع الاخرى، بدي من الصغيره حتى من الكبيره للصغيره بدي هكا، كذلك من هنا نفس الشيء، ومن هنايا جاي سامبل منبت بالحجرات حتى هو من نوع اكس بي. لا طاي ديالو 57، ها هي هنايا لا طاي مع لا ماتيير ديالو باش نوصلوا اللي هو نوع الاكس بي. كذلك ها هو راه شاد مزيان، تيتحل بنفس الطريقه اللي وريتكم البغاسلي اللي قبل، حتى هو الثمن 100 درهم. فهاد لي بغاسلي هادو يعني واخا تنقيسوهم بالماء، واخا تندوشو بهم، واخا تنعمو بهم، فهما دو مايور كاليتي. هانتوما تشوفوا البغاسلي كيفاش كيجي، فهو دو مايور كاليتي، ما كطرا فيه حتى شي حاجه، كيبقاو في اللون ديالهم. فانا لي بيجو ديالي كامل اللي كتشوفوا معايا في الفيديو كلهم من هذا النوع ديال اكس بي، يعني لي بيجو ديالي كنديرهم من المحل ديالي. فوالا هذا نوع اخر اللي جاي تقريبا بلدي، فيه هاد الرشمه بلديه هكا جايه مقوسه، فيها الحجرات وسامبل من طبيعه الحال. كذلك هنايا الطبعه مع لا طاي اللي هي 60. فوالا حتى هذا ها هو، تشوفوا كيفاش كيجي، حتى هو الثمن 100 درهم. فما تنساوش اللي عجبتها شي حاجه دير لها كابتور ديكرون صيفطها لي عبر الواتساب. موديل رابع، فوالا نتمنى هذا يعني التصوير يكون واضح. كذلك هنا لا طاي، ما غاديش نسيي كاع لي موديل باش كومسا ما نطولش عليكم لا فيديو كتر. عندنا هذا الموديل هذا اللي هو رويمي خفيف بزاف ديال توجور، جاي من هنايا فيه وريضه بالحجرات، ومن هنايا جاي هكا. هذا اكيد غادي نصوروا لكم في يدي. فوالا البنات، موديل مخرم بلدي، من هنايا فيه رشمه 3 دي، ومن هنايا منبت بالحجرات كما كتشوفوا معايا، حتى هو الثمن ديالو 100 درهم. فهنايا يعني عندنا واحد المجموعه الموديلات مختلفه روميه بلديه، بحال دابا هذا رويمي ديال توجور، عباره على سميطه بلا سانتور ديالها، حتى هو كيجي زوين في لبستو. فاللي عجبها شي حاجه البنات ما تنساوش تبارطاجيو معنا يعني لي فوتو، ديروا دي كابتور وتبارطاجيوهم في واتساب.
فول اكيد انكم تشجعونا باللايك ديالكم لا فيديو الى عجبكم لا فيديو ديالي، لان بهذوك لي لايك نزيدو قدام تشجعونا نزيدو تنعطيو دي فيديو اكثر. خبرت عليكم هاد الفتره، ولكن ان شاء الله غادي نبقى نحاول انني نبارطاجي معكم دي فيديو على جميع لي زارتيكل اللي عندي في المحل ديالي. فوالا هذا موديل اللي هو رويني جاي سامبل وفيه حجرات غير بحال الجناب. طاي 57 ديال هذا البغاسلي هذا. فوالا هادو كلهم مشكيلات روينيه ديال ديما. كلشي ثمن 100 درهم. كنقدر نديرو وحيد، كنقدر نديرو جويجات، يعني كل وحده والاختيار ديالها بحال باغيه تلبس من بغاسلي في اليد. فوالا هذا بلدي كما كتشوفوا جاي بغاسلي بلدي جاي بحال شكل المينيج داير كامل منبت هكا كله. الموديل الثاني اللي كنت هازه هو هذا، حتى هو الثمن ديالو 100 درهم. هذا البنات هو شحال زوين بزاف، جاي كاري هنايا بحجره وحده وجايين هنا ملبسين بالحجرات. الصراحه جاي ترو شيك بزاف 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 وكيحمق في اليد. فوالا هانتوما تشوفوا كيفاش يبان. انا هذه دايره هذه غورميت ديال لاسي ديال الفراشات مع الخاتم ديالها. وهذا البغاسلي الثمن ديال البغاسلي 100 درهم. عندنا هذا الموديل هذا اللي جاي على شكل بحال داك السهم. فوالا جاي من هنا هذا الكوتي السهم وهكا ملبس بالحجيرات. تا هو نوع الاكس بي طاي 57. نتمنى التصوير يكون واضح، لان اول مره كنستعمل هذه الطريقه انا نصور هكا، يعني ما يبقاش ندير لارتيكل كيف كنت معوده نصوروا لكم. بطبيعه الحال نتسنى الاراء ديالكم، واش عجبكم لا فيديو ما عجبكمش، شنو اللي عجبتكم فيه، لي زارتيكل اللي عجبوكم. كما قلت لكم هاد لي زارتيكل كلهم الثمن ديالهم 100 درهم. فوالا جو بونس دوزت معكم هاد لي طابلو كامل كله، يعني وريته لكم. انا غنعاود نوري لكم هكا باش يبان لكم كلير، يبان لكم كاع لي زارتيكل اللي كاينين. فمازلنا العديد من البغاسليات، مازلنا دي بغاسلي اكس بي، دي بغاسلي من النوع ديال لاسي. مازلنا ان شاء الله غادي نشوف معكم سنيسات اللي خارجين طوندونس هذا الوقت، ونشوف معكم بزاف ديال الحويجات. فتابعونا في لاشين ديالنا باش ديما توصلوا بالجديد. فابيانتو لي في كانت معكم مع وطيف من شمس الدحامود.